بلشت الوهرة؟ بحس أول 10 ثواني بس. أول 10 ثواني؟ 10 ثواني معودة أنت على التيفي؟ بس كون قلبي عم بدق يعني. هلا قلبك عم بدق؟ فاين. طيب شو أصعب تجربة كانت بحياتك؟ المس لبنان؟ أصعب؟ يعني قصدك هيك ظهور لإلك. هلا أنا بحب الكاميرا، بس أكيد إيه كان شعور صعب إنه أول مرة قدام الجمهور، أول مرة كل العالم عم تحضرنا، كان إيه صعبة. وهرة يعني الكاميرا، وهرة الستيج. يعني التي في أصعب ولا كانت المسابقة؟ بأي عمر فتي على المس لبنان؟ كان عمري 26 سنة. أوكي، يعني خدتي وقت. على حظي إنه هيدي السنة كانت أوبن بخصوص العمر، بخصوص كانت أوبن. يعني ما عندهم مثلا مواصفات معينة هو مس لبنان قديش أو إن جنرال 24 سنة لازم تكون ليميت 24 سنة. لا 24 سنة بوقتها هيك كانوا يعملوها LBC. وقتها أخذتها الMTV كانت أوبن تقريبا I don't know إذا 30 years أو. هو أحسن يعني ما لازم يكون في عمر للبيوتي. ما ماشي الحال. نحن وي ستارتد مستر تاش. عن جد كنتك عم تريحنا نفسيا. لا فينا وي كان رول. اوكي، مع انه انا بحب بلش مقابلاتي هيك دايركت بلا تحضير. هو احلى. وانا هيك لانه بتلبك اذا بعرف الاسئله. بس انت معوده على التي في؟ بس حتى لو معوده على التي في بالعاده ما بياخد اسئله ولا مره. يعني ما بتحضري؟ لا. انا مره حضرت فت بالحيط. أول مرة بعمل مقابلة، يعني حدا بيعمل معي مقابلة. طلبوني تلفزيون I think دبي من زمان، شيء 20 سنة. فقالوا لي بدنا نعمل معك مقابلة حكمات وكنا نحكي عن الفوتوغرافي وهالقصص، وعطوني الأسئلة وأنا قعدت أحفظ الأجوبة. عرفتي كيف؟ يعني حطيت أسئلة وأجوبة وقعدت أحفظهم. وصلت قدام الكاميرا ما مذكر شيء. صار الموضوع إنه عندك مشكلة إنه أنت هلأ أنت بدك تتذكري من بطلت تفكري. يعني عرفتي كيف؟ it's so bad. فخلص تعلمت درس إنه ما تحضر. ما حضر. حلو واحد يحضر، بس بيحضر بس مش بيحفظ. أنا كنت حافظ، يعني أنا بس يسألوني هيك بدي جاوب هيك. عرفتي كيف؟ فلا، واحد المفروض ياخد فكرة عامة عن الموضوع ويحضر بشكل عام ليستعمل مخه، مش تكون ميموري. يعني أنا بالعادة ما بياخد لا أسئلة ولا شيء، لأنه دايما بحب الرياكشن تبعي تكون طبيعية وعفوية. يعني شو بحس بلحظتها، يعني شو بيطلع مني حقيقية أكتر. ميرا، طلعت كتير مقابلات وهيك يعني، بس أي أكتر تجربة لإلك بالتلفزيون كانت هي يعني أكتر تجربة بتحسيها significant أو مميزة بحياتك؟ أكيد مس لبنان، لأنه كان أول مرة بطلع على الستيج، أول مرة شوف هذا الجمهور الكبير. وكنت خايفان الأسئلة أقول شو بقول بونسوار أول شيء. بونسوار. بس شغلة واحدة كنت مركزة عليها إنه ما أقول بونسوار أول شيء، أقول مساء الخير، والباقي كنت متكلة يعني. ليش إنه ما تستعملي اللغة الفرنسية؟ لا بالعادة، لأنه دايما بيضحكوا علينا لمس لبنان دايما بونسوار أول شيء. أوكي طيب، أي سنة كانت؟ سنة 2018. 2018. ومن بعدها صار في ضليتي مس لبنان أو وصيفة أولى. ضليتي لفترة 3 سنين صح؟ 3 سنين صح. لأنه ما عادوا عملوا مس لبنان؟ مش لأنه ما عادوا يعملوا مس لبنان، بالعادة كل سنة بيكون في مسابقة، بس كان اجت الثورة تبع لبنان، رجع من بعدها اجت كورونا، وهذا اللي صار. طب ميرا، خبرينا عنك أكتر. يعني العالم اللي ما بيعرفوا عنك، خبرينا عن طفولتك كيف كانت. بعرف إنه طفولتك كانت صعبة أو مميزة، خليني أقول إنها منا طفولة عادية. فبتحكي لي كيف شو الوضع. يعني فيني أقول لك أنا، بس أنت بدي إياك أنت فيك تقول. بدي أعرف أنا، أنت كنت بالملجأ أو كنت بأس أهلك كان عندهم ظروف واضطروا إنه
يحطوكي بملجأ من عمرك سنة. عمري سنة. في حدا قال 2 سنة ونص إنه تقريبا. أوكي. أكيد كانت طفولتي صعبة، بس كمان كانت مميزة، وكانت أحلى شيء عملته إني كنت بهيدي الجمعية اللي ربيت فيها. بتهتم يعني دايما بقول بأطفال ما عندهم حدا، يمكن أهلهم متوفيين، يمكن أهلهم مطلقين، يمكن لا ظروف اجتماعية. يعني أنا كان عندي ظرف اجتماعي، كانوا أهلا انفصلوا يعني، وربيت هونيك. ودايما بوجه الخير للأم اللي ربتني واللي اهتمت فيي، اللي علمتني على كل شيء بالحياة. فبعتبر كانت طفولتي صعبة وقتها تصير تفكر إنه أنا ليه هون، ليه أنا مثلا أهلي موجودين مثلا بالحياة وأنا ربيانة مثلا بلاهن. بس كانت حلوة لأنه أمي اللي ربتني على تقاليد، على عادات، علمتني، أخذت كل الحب منها. طب أيمتى وعيتي على أنه أنت لقيتي حالك أنه بظروف منا مثل غير أطفال؟ يعني بأي عمر حسيتي أنه أنا ليش هون وبلشت تسألي حالك؟ هلأ أنا من أول نهار، يعني أوكي كان عمري سنة، بس من أول نهار الماما، يعني دايما بقول الماما هي اللي ربتني، ما خبت علينا، وكانت دايما تخبرنا عن أهلنا، أنه أنت عندك أهل، بيك موجود. أكيد البابا كنت على طول شوفه يعني كل سنة، يعني حسب البابا كان مسافر، وعلى طول تقلي عندك أم. ما خبت علي أنه أمك منا موجودة ولا أمك متوفية وهيك. بس أنا تأخرت يعني لتعرفت على الماما، كان عمري 6 سنين وقت تعرفت عليه. طب لما تقولي الماما أو اللي ربتك، عادة وين بتكون معكم؟ ولا بتكون حدا متبنيكي يعني، أو من بعيد عم يصرف عليكي مصاري أو يدعمك بالمؤسسة؟ لأنه أنت كنت عايشة بمؤسسة SOS. صح. ماما يعني هي مثل المعلمة اللي موجودة بالجروب تبعكم؟ لا، هي شوي غير. الSOS لخبرك كيف شو سيستم تبعها. الSOS هن بيكونوا مثل فيلل، يعني فيلا، تقريبا 10 بيكونوا، بكل فيلا فيها 9 أولاد. يعني الكونسبت تبع الSOS انه يركزوا انه في عائلة، مش انه في ملجأ، في ميتم، يلا رن الجرس يلا تعوا كله يلا روحوا ناموا. لا، ما كان في هيك. كانوا كتير مركزين انه نحس انه في عائلة. فالأم اللي بتكون موجودة بالبيت من أول نهار، نحن ما بتتغير. يعني من أول نهار بنتعرف عليها، صرت أسمع أخواتي يقولوا لها ماما. أخواتي يعني كمان اللي ربيانين معي يعيطوا لها ماما، صرت أنا عيط ماما. فبتكون موجودة معنا 24/7 يعني. بتروح بتشوف أهلها يمكن 3-4 مرات بالسنة. يعني مكرسة حياتها لإلنا. واو، عايشة بهيدا البيت لإلكم. بس كمان دي صعبة إنه أنتوا بتتركوا الملجأ بأي عمر بتتركوا؟ 15 سنة. 15 سنة يعني كمان هي عم تترك أولادها. وأنا كمان كانت صعب علي إنه عم تاخدوني من أمي. ما استوعبت أول فترة إنه صار عندي فترة إنه بدي أنتقل من الSOS على الفوية. الفوية هي كناية عن بيت البنات بيصيروا لحال، الشباب بيصيروا لحال. لأنه حتى هالأخوة اللي نحن عايشين كنا بفرد بيت، صرنا بسن المراهقة، بيركزوا كتير إنه يمكن يبطل يطلع فيه نظرة، ما يصير في اختلاط يعني. إيه بالضبط. وحتى بعلموك تبلش تاخد مسؤولية. يعني أنا كنت أجي من المدرسة الماما تكون طابخة، هلأ بجي على الفواية صرنا نحن بدنا نطبخ، نبلش نتعلم المسؤولية لحتى بعدين ننتقل على الحياة لحالنا من بعد عمر 18 سنة. طب بيكون في دراسة بتكون بمدرسة عادية؟ إيه، مدرسة عادية. أنا حتى مدرستي كانت مدرسة خاصة. يعني اللي أخذته واللي عملوا لي يعني الSOS يمكن أولاد عايشين حياة طبيعية مع أهلهم، أيام ما بيقدروا يحصلوا عليها. طب مين كان صورة البي بنظرك أنت؟ يعني منين كنت تحصلي على هيدي الصورة اللي أنت بدك أتليست تشوفي بي؟ هل كان في عندك صورة معينة؟ هل كان في قرايب لإلك ممكن يكونوا حدك بهديك الفترة؟
لا هلا نحن كان عنا مدير مدير الأسواس، هو كناية إنه البي الموجود، بس أكيد ما كان عندي صورة البي. فقدتها يعني أنا وصغيرة، وحتى مثلا كنت خاف من صوت عالي. يعني مش معودة كنت على صوت عالي، لأنه ما كان في بي، ما كان في رجال بالبيت، فكنت عطول بس صورة الأم كانت موجودة. قد ايه أثرت عليكي هيدي الشغلة إنه كبنت، خصوصا يعني بنت أو شاب، بس خصوصا البنت بدها صورة بي لتقدر تعرف كيف يمكن جوزها بالمستقبل، كيف الرجال يعني كيف علمها، قد ايه احتضنها، قديش شخصيته. منين كانت هالصورة عم ترسميها براسك انت؟ ما كان عندي إياها. تخيلتيها؟ أكيد بتخيلها، بس إيه كانت صعبة إنه ما أعرف أفسر لك. يعني بتعرفي فترة بتبلش تتعرف على حدا، بتبلش من هون بلشت تشوف شو هي صورة الرجال، ولا لأنه قبل ما كان عندي إياها. وبتكون صعبة كمان لأنه بتصير تفكر إن بتاخد أيام خيارات غلط، بتفكرها إنها صح. بس كمان البابا كان عطول يحكيني، كان موجود بحياتي يعني معنويا، وكان هذا الشيء حلو. أمك كانت بعيدة بهذيك الفترة؟ ما كانت أمك اللي خلفتك أو اللي إيه كانت أمك بعيدة، البيولوجية كانت بعيدة. ما كانت تطل عليكي؟ هلا بلا اجت طلت علي، بس انا اول مره تعرفت عليها للماما كان عمري 6 سنين. شفت هيك مرة، كنت عند عمتي فاكيشن يعني، شفت مرة هيك طويلة، شعر أسود طويل، وشفت مرة هيك سوبر حلوة جاي لعندي وتعبطني وتبكي. اطلع أنا بعمتي إلا مين هيدي، شو بها عم تبكي. كان أول مرة بتعرف عليها للماما. تاني مرة شفتها كان عمري 8 سنين. ثالث مرة صار عمري 12 سنة. فكان فترات متقطعة بقولوا لها، يعني مش ورا بعض، طويلة. هذا الشيء اللي كان عم بيأثر علي. يعني أنا اللي أثر علي إنه أول مرة مثلا تعرفت علي عمري 6 سنين مثل ما قلت، إنه بنتظر مثلا تصير تشوفني لو مرة بالشهر. يعني هي كانت موجودة من نفس البلد، مش إنه كانت مثلا بغير بلد. بفهم إنه عندها عائلة، صار عندها أولاد وهيك، بس هذا الشيء اللي أثر علي، إنه ليه ما كنت عم تجي كتير. طب حسيتي أول شيء إنه مثل ما بدي أقول حقد، بس إنه شوي بالغضب؟ شوي بتصور. اوكي حبيبتي، فيكي تحكي عادي. ليش صارت تبكي أمك؟ يعني طالما هي تركتك، شافتك روقي حبيبي روقي. أنا لي 4 سنين مش شايفة. ما بدي بكيك. ثانك يو. مع إنه ما بحب أبكي على الكاميرا أو أحس هذا التعاطف ما بحبه، بس في شيء أيام بيكون أقوى منك، بتجرب تخبيه دايما، إنك تبين قوي للعالم، تبين قوي كشخصك، بس من جوا أنا إنسانة ضعيفة. لأنه أنت منك ضعيف. الأهل هو كل شيء. صدقني اللي بقول لك، اللي عنده أهل نياله، اللي عنده دعم نياله. ما بنعرف قيمتهم. يعني هلأ إذا أنت أهلك موجودين، اهتم فيهم، حبهم، لأنه بس ما بتعرف شو قيمة تفقدهم. أنا بعرف القيمة لأنه ما كانوا موجودين. شوبت. أعطيني بتشو بليز. لبكت. ليش يا حكمت؟ ماني قصدي أنا بكيك بعرف حبيبتي. ما قصدك، بس بعرف قد ايه طيب وقد ايه شخص منيح. ثانك يو.
توقعت إنه تضحك. لا ما لنا نضحك أكيد. بس قلت لك نحن بنشوف حالنا فيكي ميرا، بنشوف حالنا بالبنت اللي تأثر. ايه بتبين. اوكي. بنشوف حالنا فيكي البنت اللي طلعت من هلا مثل ما قلت الملجأ يمكن ظروفه حلوة أو ظروفه منيحة بالمقارنة بغير محلات، بس هي مش مهم هيدا، يعني مش مهم المكان، مهم العالم، صح. مهم الأهل، مهم صح. الدعم صح. مهم. مش هيك قلت لك صورة البي إذا موجودة، لأنه هيدا أهم شيء. الأم الحمد لله كان عندك أم اللي ربتك، اللي عطتك يمكن هالثقة وقالت لك أنا كمان أمك، مش بس اللي بس أنا بدي أرجع للماما اللي البيولوجية. بدي أعرف أنا هي رأيها، يعني لما شافتك وصارت تبكي كانت أول مرة بتشوفك يعني بعد 4 سنين أو بعد بس صار عمرك 4 سنين؟ إيه أنا الماما هلا أنا بسمع أخبار يعني مثل ما أنا بعرف. هلا الماما والبابا تجوزوا كانوا كتير صغار، يعني الماما كانت تحت السن يعني تحت 18 سنة والبابا كان عمره 18 سنة، فإيه ما فيك تلوم، بحسهم مثل 2 أطفال وتجوزوا يعني. وهون بيصير في المشاكل. انفصلوا بعد تقريبا السنة اللي هي وصار في بتعرف محاكم وأنا مع مين لازم أكون وهن. هلا أكيد المحكمة بتحكم إنه أنا لازم أكون مع الماما لأني بعدني بسن الرضاعة. البابا ما قبل يتخلى عني وكذا وهيك وحارب وكذا وخطفني يعني خطفني البابا بالقوة. بعدين رجعوا على المحاكم. هلا أنا مثل ما أنا بعرف إنه رجعت الماما تنازلت عني مقابل أو أهلها يمكن جبروها إنه تنازل عني مقابل مبلغ معين بوقتها. فحسيت حالي مثل حدا باع وشراء يعني، وهذا الشيء كتير بيأثر يعني إنه أثر علي. إنه أنا بشوف أهالي أو بشوف عندي أصحاب يعني لقلي أهلهم مطلقين، تجي الأم بس لتلمح ولادها على باب المدرسة، فاللي بده يعمل شيء واللي بده يشوف ما في ظروف بالحياة بتخليك تقول أنا عندي ظرف. وأنا يمكن هلأ هيك أنا عندي إياه هيك لا يعني هلأ إذا عندي حدا بده شيء ولا من قلبي بركض بروح بعمل، لأنه ما بعتبر في ظروف، ما بستوعب في ظروف، بستوعب في مرة 2 بس مش سنين. هلأ أنت هيك قصدك أنت هلأ ما بتخافي من العائلة إنك تعملي عائلة؟ بالعكس هيدي مش إنه حلم، بس أكيد بحب أعمل عائلة حلوة وبحس كل شيء انحرمت منه رح أعمله لأولادي وأعطيه لجوزي ولعائلتي وبالعكس. طيب إذا البابا إنه كان بده إياكي طب ليش كمان حطيك بالملجأ؟ يعني إذا دفعوا مصاري لياخدوك يعني. البابا ما كان معه مصاري، البابا كان شخص كتير فقير، والفقر اليوم بيخليك تعمل كتير أشياء. فقرر يحطني بالأسواس يعني لأنه بده ياني آكل، بده ياني ألبس، بده ياني أتعلم. كان هدفه بالحياة إنه أطلع شخص مثقفة ومتعلمة وبالعكس أنا بشكره على هذا الشيء لأنه أحلى شيء عملته أني كنت هونيك. بس قد كان حدك؟ حد معنويا هذا بزيادة، ما ضروري يكون حد ماديا. هذا اللي كان بدي إياه. حتى من الماما ما بطلب أنا شيء إنه كون حد كانت ماديا، كنت معنويا. هيدا القصد إنه معنويا قد كان يشوفك البابا؟ تقريبا مرة بالسنة. وهيك اعتبرت إنه عم يدعمك؟ لا لأنه كان عنده ظروف بس بعرف شو هي ظروف شوي personal بس على التليفون على طول كان يكون موجود. كان بالبلد ولا مسافر؟ مسافر. ليش تأخرت للجواب؟ لأنه في عنده قصص بدك تعطيه عذر يعني كأنه. مش أعطيه عذر بس في أشياء ما بتنحكى، هذا خاصه ببي بس مش عذر أبدا. مش عذر لا. ليكي شو بدي لك شغلة ميرا، نحن ما نحس بالذنب إذا أهلنا هن اللي غلطوا، عرفتي كيف؟ يعني نحن على طول كأطفال عنا عقدة الأهل إنه هن بيرفكت،
مش مزبوط هذا الشيء. الأهل بيكونوا بيضحوا كتير، وفي منهم يمكن بيتعذبوا وبيضحوا، مش كل الأهل أكيد، بس بنفس الوقت الولد كمان مرات بيعيش بمرحلة أو بظلم بحياته، بيكون سبب الظلم بيكون أهله مرات. صح. وحتى الأهل اللي بيكونوا عم بيربوا أولادهم يمكن يأذون أكتر من الأهل اللي تركوا أولادهم 100%. يعني أنت كنتيجة اللي عملتيه، إذا كان من المؤسسة اللي طلعتي منها أو من أنت كمجهود شخصي، منه هين إنك كملتي دراسة وإنك بنت مثقفة، عندك شهادات ودخلتي ملكة جمال لبنان. صح. خبريني من بعد هاي المرحلة، أو أيمتى تخطيتي هيدي الشيء وقلتي أنا قديش ضل يعني هيدا موضوع إنه الذنب أو أنا ليش هيك هالأسئلة، لأيمتى رجعتي استوعبتي، أو بأي عمر حسيتي إنه خلص ما بدي أسأل حالي، أنا بدي أطلع بحالي، ما بدي أشوف الماضي، أو مني أنا مميزة أو بشكل مختلف عن أي شخص تاني أو أي طفل تاني؟ هذا الشعور على طول رح يضل مرافقك. ما في مرحلة معينة إنه بهذا العمر أنا تخطيت. تتخطى شغلة صغيرة، تتخطى موقف، تتخطى شعور، بس ما فيك تتخطي كليا، يعني تمحيه كأنه من حياتك. لا، مستحيل. خلص في عندك جرح، هيدا لو لحم رح يضله معلم. بس في كتير مواقف مثلا بتذكرها. الماما قديش اشتغلت علينا، على نفسيتنا، اشتغلت على انه تكونوا اشخاص ناجحين. اذا انتوا جيتوا على هذه الحياة عندكم ظرف، مش يعني تبقوا بهذا الظرف. كانت على طول تقلي بدي شوفك اشطر وحدة بالصف، واشطر وحدة بالمدرسة، اشطر وحدة بالبيت، وكل ما اعمل شي منيح يكون عندي جفت. وانا ابدا يعني ما بحب الجفت يعني فكانت تعرف كيف تعطيني هذه الموتيفيشن. ودايما نقول انه بدي اطلع مثلا غير عن اهلي، يعني بمعنى انه بدي اوصل، بدي اتعلم، بدي اكون مهندسة ديكور. انا صرت مهندسة ديكور، يعني عندي شهادة في هندسة ديكور. بعدين وقت فت على التيفي، على فكرة موقف يمكن لأول مرة بحكي على التيفي أو بمقابلة، النهار اللي أنا قدمت على مس لبنان وكنت على ستيج، أنا مسكرة خطي، لأنه أنا قلت يمكن بابا ما يستوعب ولا ما يقبل هذا الشيء، أنه أنا بالمايو على ستيج وعم بمشي، أو كل العالم عم بتشوفني، ما بعرف بجهل شو معقول تكون ردة فعله. تاني نهار فتحت تليفون البابا، بعتلي ونشفتي كل ما قلتيلي، وبعتلي كنت عم بحضرك وعم ببكي وأنا فخور فيك. أنا صرت أبكي يعني أكيد. فدايما هالإنجازات اللي بتعملها لو صغيرة يمكن أنا بنبسط فيها وبقدرها، وبلاقي إنه خلص. أنت من عائلة محافظة، أنت من عائلة يعني طفيلي محافظة بعلبك يعني نوعا ما محافظة بلس يعني بلس. يعني أكتر من محافظة. ف السلطة تبع عائلتك كانت عليك موجودة، ولا حسيتي حالك لا يعني كمان أنا بنتمي يمكن للمؤسسة بشكل عام، يعني عادة بيكون واحد عنده سلطة أهل، سلطة عائلة. شو كان وضعك أبدا ما تعرضت لشيء من هذا النوع، مع أني كنت متوقعة أنه مبلا. ما تعرضت، لأنه وقت اللي حكيت أنا بمس لبنان، العالم ما اطلعت بس على جسم ميرا وعلى مشية ميرا. وقتها انسألت السؤال جاوبت بطريقة حلوة وأثرت بالعالم. بالعكس كانوا كتير فخورين في أهل بعلبك، وحتى عائلتي، حتى بيي. بالعكس، وخاصة أنه أنا كمان ما ربيت فوق، يعني ما ربيت بجو العائلة المحافظة كتير، يعني ربيت بهذه المؤسسة اللي هي ما في discrimination، يعني لا لون، ما في تميز لا باللون ولا بالدين ولا بهذه الأمور. فحسيت حالي بوقتها منتمية أكتر إلى المؤسسة يعني. بيك مجوز؟
أي البابا رجع جوز غير تجوز، الماما قصدي، صح. يعني تركوا بس إنه رجع صار عنده عائلة. كل واحد صار عنده عائلة، يعني البابا صار عنده عائلة والماما عندها عائلة. بتشوفي إخواتك؟ بشوف أخواتي ميلة البابا. يعني عندي أخت ألمانية، هي بألمانيا عايشة، زغطورة حلوة هيك، بس عكسي تماما، غير جمال على فكرة، بيضة شقرة عيون ملونين. وعندي خي كمان بلبنان هلأ أسون إن شاء الله، عم نخلص له ورقه ويروح على الماما ألمانيا. بتحكيكي شيء؟ لا ما بتحكيكي بعدها لهلا؟ ما بتحكيكي؟ لنا 4 سنين يمكن. طيب شو أكيد ممكن تحضرك، شو بتقولي لها؟ هلا أنا شخص بطول لعبر. شو بقول لها؟ شو بتقولي لها من قلبك؟ شو بتقولي لها؟ إنه بتلوميها؟ هلا أنا دايما كنت لومها أحكي الصح يعني، وأحكي الحقيقة. تعذريها؟ يعني أنا عذرتها كذا مرة، كذا مرة، وما في إنسان ما بيغلط، وما في إنسان. بس اليوم أنا بعتب على الأفورت. يعني أنا اليوم تعرفت علي، شوفيني أكتر، حسيني إنك بتحبيني، ماني طالبة شي. يعني في اليوم شعوري بيطلع من قلبك أو ما بيطلع، فأنا إنه أكيد بحبها، بالنهاية أمي. بس اللي خلاني أكون قاسي لأنه ما بعرف إذا هي بتحبني، ما بعرف إذا هي اليوم مثلا بتضحك رمالي، ما بعرف إذا شعورها يمكن صادق تجاهي. أنا ما بدي حدا يحبني وقت يشوفوني ناجحة أو وقت أنجح. أنا بدي تحبيني وقتها كنت بحاجة لإلك. هذا الشيء اللي أنا بزعلني، وهذا الشيء اللي أساني مع الوقت. وقلت ما بدي بقى حدا يلعب بشعوري، يعني ببلش من أهلي. فبقول لها إنه نحن أكيد إننا 4 سنين ما بنحكي، وإذا بتحبيني عن جد احكيني لأنه ما معي رقم حتى، وبفضل إنه تحكيني وتحبني على رقمي. ما بدي تحبني على السوشيال ميديا، ما بدي تحبني لأنه أنا ميرا والعالم صارت بتعرفني. ما بيهمني السوشيال ميديا، تحبني على الانستغرام وما بعرف أي أكاونت وهالأمور. يعني أنت بعدك عم تطلبي منها أنها تحبك؟ بعدك عم تقولي لها أنا بحاجة لإلك؟ أكيد. أمك بس عندك أم تاني عم تحكيها؟ بحكيها من وقت للتاني، وشو ما قاموا بحس حالي مقصرة معها. ما بتحسيها إنه هاي هي أمك المضبوطة؟ بلا، هي أمي يعني، سهرت علي بس شو بعمل إذا قلبت لي أمي؟ مش غلط. ميرا عم تقولي الموضوع عم بيأثر عليك. هلا أنا ما بدي ضايقك أكتر. بالعكس ما بتضايقني، بعتبر حالي عم برتاح شو. حلو الواحد يحكي يعني. أنا بدي أعرف شو اللي عم بيأثر عليك، من ناحية إنه أنت عم بتقولي مرات يمكن شو ما أنا أعمل أنا في عندي جرح أو في عندي شيء. هل أنت عم تحسي بإنسكيورتي معينة إنه بينك وبين حالك، إنه يمكن تعرفتي على شاب؟ هل بتنظري لهالقصص إنه أنا هيدي شغلي ممكن أشخاص يعني أنت تضعفي إنه هيدي ممكن يكون شخص مش بتقبل هذا الموضوع؟ هل عندك ضعف من هالناحية؟ مش انه عندي ضعف. هلا انا الشخص بده يكون بحياتي، بدها تكون شخصيته اول من شخصيتي. هي اول شغله. عائلته بدها تكون عائلتي، هيك انا بفكر. واذا ما كان هيك يعني منه الشخص المناسب لإلي. يعني ما بطلب انه تقبلني، بالعكس انا بشوف بحالي، بس انه ايام كون عندي هيك اكيد insecurities as انه ما بعرف شو رح تكون ردة فعله، ما بعرف اذا رح ياخد يعني يجرب to take advantage انه انا اليوم ميرا لحالها، ما في عائلة يمكن وراها، ولا ما في اشخاص. اذا انا اليوم غلطت بحقها، مثل ما البنت اليوم تلجأ لأمها لبيا اذا صار عندها مشكلة. فهذا الشيء اللي بخاف منه، انه انا اليوم صدق انسان بكون عن جد عم بحبه من قلبي، عن جد عم بعطيه من قلبي، ويكون عم يستغل
هيدي ايه هذا ضعف. بس أنا عم بحكي هذا الشيء بس لقلك إنه نحن كلنا عنا insecurities يعني أكيد. ما حدا ما عنده insecurity بس كل واحد من ميله كل واحد بشيء معين. صح. وأنا بعتبرك بالعكس يمكن أقوى منهم كلهم، أقوى من كل الأشخاص اللي كل إنسان مرق بتجربة صعبة هو أقوى من أي شخص عاش حياة طبيعية. عنده واللي بده يحبك على شخصيتك مش على عائلتك أو على شيء تاني. صح 100%. ولا على جمالك يعني اسم الله على قلبك. جمال مع الوقت مش انه بيروح. يمكن بحس حالي على فكرة انا من سنة لسنة بتحلى، كل ما عم بكبر عم بتحلى، هيك عم بحس حالي. أكيد. بس ايه بحب انا الشخص اللي بيكون بحياتي يحبني ومش يعوض للنقص يعني، بس يكون كل شيء بحياتي. كيف قدرتي تعرفي صورة الرجال إذا ما كان يعني صورة البي موجودة؟ كيف رسمتيها؟ برجع أعيد هذا السؤال لأنه بحس أنه أي بنت ترسم صورة الرجال من ورا بيها. كيف صح. عم تقدري أنت تشوفي وتقولي لا هيدا الرجال صح أو غلط، هيدي تصرفاته حنونة أو تصرفات طبيعية؟ مرات الرجال بيكون يمكن متشدد أو يمكن ما بتعرفي تفرقي بين شخص عم يأذي ولا فعلا هو شخصيته قوية مثلا. هلأ أنا الصورة اللي بشوفها واللي بحبها بالرجال إنه يكون أكيد حنون ويكون بحب عائلته، لأنه إذا بحب عائلته بحس إنه معي رح يكون شخص ملتزم ببيته، وهذا الشيء اللي أنا بديه، لأنه أنا ما بدي عائلة متفككة، وبقول إن شاء الله ما يصير معي هذا الشيء وما يصير لأولادي. يعني كتير بنتبه على هذا الموضوع. بس كيف كونتها؟ بشوف الحنان، بشوف التعامل، بشوف الاحترام، بشوف إنه هذا الشخص دايما بيطمح يشوفني أحلى. بالنهاية أنا بكون عم مثل صورته قدام المجتمع وهو عم يمثلني كمان، فكل ما يدعمني وكل ما يكون واقف حدي كل ما هذا الشيء بلاقيه إنه الشخص الصح. بس إذا شخص اليوم بده يعارضني بالكارير تبعي، بده يعارضني بكل شيء بعمله، يعني ما بحبني أنجح، يعني هو شخص ما بحبني لميرا، بيكون بيغار مني. صرت صدق على فكرة أنه في رجال بيغار من مرة، قطعت فيها يمكن، بس ما بعرف قد ايه صح، بس حسيتها. كنت عم بتدوري، هل انه بعدك عم بتدوري على شخص يكون بحياتك يعطيك validation؟ بالعكس، أنا اليوم الرجال بده يكون هو رجال بالفعل، مش رجال على بس سوشيال ميديا ومن عنده فولورز أكتر وشو لبسنا وشو عملنا. لا، بدي شيء حقيقي، بدي شخص يحبني بالبيت مش يحبني على الكاميرا. بدي شخص يوقف حد بمواقف، يحضنني، يكون عائلتي، يكون بيي، يكون خيي، يكون حبيبي، يكون كل شيء. السوشيال ميديا أصلا كنا بنعرف فيه فيك، ما بنفرجي غير القصص اللي نحنا بدنا نفرجيها ولو كانت فيك. فأنا ما بدي هذا الشيء الفيك مع الرجال اللي رح أختار أني كفي حياتي معه. يمكن ما يكون شخص معروف، يمكن ما يكون شخص حتى ما بعرف غني، ويمكن ما يكون شخص يمكن يكون شخص عادي، بس اللي يمكن قادر يعطيني إياه أغلى بكتير من المصاري ومن الشهرة وهذه الأمور. برافو عليك. هلا مش عم بحكي حكم، لا بس لأنه كلام مزبوط ومبين طالع من قلبك أكيد من قلبي ومن ورا تجارب يفكروا يعني مثلك. هلا أكيد أنا كمان عندي أخطاء في ما بعرف لازم تكون منبش على شيء، لازم تكون محركش بشيء ما بعرف. إيه؟ لا في أشياء مثلا يمكن قديك أنت جريئة فيها، مثلا بظهور معين، إذا بدك نغير الموضوع هيك يكون نضحك شوي صغيرة بالأشياء. يعني أنا عم جرب وصل إنه قدي ميرا، هلأ ميرا اجتهدت، ميرا درست، عملتي هندسة، وكمان تي في بريزنتر وايكونومكس، هارفارد، هلا مع AIX هاي مع AIX شركة استثمار بدبي.
يعني عدة مجالات، وكيف انتقلتي من هون لهون لهون. بس أنا البوينت اللي بدي أقولها، هل إنه عطول بتحسي أنه أنا لازم أعطي أكتر وأكتر وأكتر لأنه عود شيء معين بحياتي؟ يعني الشهرة هي عم تعطيكي شعور بالراحة إنه أنا بعد بدي أعمل، بعد بدي انشهر. قد إيه أنت workaholic، يعني كتير أنت عم تشتغلي، كتير أنت عم تجربي تكوني مشهورة على السوشيال ميديا، وهذا الشيء بتعب ما وبده كتير شغل. أصلاً إذا بتلاحظ على السوشيال ميديا، بس نعم منك هيني يعني كمان قد ما في بعمل. بس إنه أنا اليوم بدك تعرف ما عندي مانجر، ما عندي يعني هو أنا اليوم شو عبالي صور. بعرف، بس أنت عم تعمليهم ودبل ميجر وعم تشتغلي بشتغل وقت اللي لازم أحضر إيفنتس بحضر، وقت يكون معي وقت نهار فرصتي مثلا بتعرف إنه الويك إند بدي ما ضلني بس سهر وظهرات ومجيد، بعمل شيء خاصه على البيج تبعي على البارت يعني السوشيال ميديا. بس بحياتي اليومية بيكون شغل مثل كل هالعالم، وسبور ونوم كيفك بالسبور؟ أنا ما بحب الجيم كتير، بس بحب الأكتيفيتيز. بس كرمال هيك جبرت حالي أنه حط بيرسونال ترينر لحتى يمرني، وكل واحد له شغلته بالحياة. يعني أعطيه خبزك للخباز بقولوا لو أكل نصه. نفس الشيء مسلمي حالي للبيرسونال ترينر هلا نحن لحتى بنحط بيرسونال ترينر مرات ليتفشنا بس، صح يعني منا هيني انه موتيفيشن ويقول لك يلا وهلا الوقت بيعدلي 1 2 3 اوكي صح. طيب قدمتي على مس لبنان ومن بعدها رحتي على مس وورد بتشاينا؟ بثانية كنا، وكانت تجربة حلوة. بعدين انتخبتي ملكة جمال for a purpose، لقضية، أو ربحتي لقب بمس وورد. هلأ نحن بمس وورد بيكون عندك 4 challenges اللي هن توب موديل وبيوتي with a purpose اللي هي أساس تبع مس وورد. بيكون بعد في الانترفيو اللي هي هاد تو هاد، وبعد في نسيت يعني رابع تشالنج شو هو. أنا بقضيتي اللي هي مثلتها اللي هي قضية الSOS، كيف ربيت ورحت صورت بالبيت اللي أنا عشت فيه، ولأنه إجا جيل بعدي يعني صار كأنه بيت جديد. قدرت أوصل إنه كيف هذا الشخص، أو ما بحب دايما أقول يتيم، بس قدر يغير حياته وكيف قدر يوصل وكيف. فأنا كنت بين التوب 12 من أصل 118 بنت، ربحت القضية Beauty with Purpose، وكنت بين التوب 20 بالهاد تو هاد بالانترفيوز. يعني كنت شاطرة بالحكي يعني بس كانت تجربة حلوة إنه تتعرف على بنات من كل الجنسيات، وبعدنا على فكرة بعضنا أصحاب اللي موجودين مثلا بدبي، بنشوف أيام بعض، بنسهر مع بعض، بنتواصل. فكانت تجربة أكيد حلوة، وكل بنت اليوم بتحلم إنه تقطع بهيك تجربة. ميرا كمان عندك قضية أكيد تدعم الSOS، وتبنيتي عندك حدا متبنيتي يعني مهتمة فيه بقلب الSOS مثل أنا كنت قبل مس لبنان، يعني إذا بدك تحكي سنة 2018 أنا وقت قدمت على مس لبنان. قبل سنة 2018 بسنتين، يعني 2016 أنا تبنيت صبي هونيك فوق اسمه ردا. بوقتها طلعت لحتى حس بالسلام، تشوف شو شعوري وقت أجي شوف هالولاد كيف العالم كانت تنظر لنا. وعلى فكرة كنت مقررة بدي أتبنى بنت، ما كنت مقررة أتبنى صبي. فرحت على البيت اللي أنا كنت عايشة فيه، بس شفتهم وهيك صرت أبكي. ما بعرف، مع أني شخص كنت عايشة هونيك، بس وقتها أنا شفت الموضوع من برا حسيته كتير صعب. طلعت كيف هيك قادرين أهلهم يتركون. صرت أعرف أنا العالم ليه وقتها تطلع كانت تزورنا تقعد تبكي، وقلنا نحن مبسوطين ليه عم يبكوا. حسيت كتير بهذا الشعور، وقطعت وشفت صورتي بعدها معلقة على الحيط مثلا، شفت تختي، شفت خزانتي، ما لقيت غير صبي جاي عم يمسك لي ايدي ومرافقني. قلبي هتف لإله. وطلع على فكرة بنام على نفس تختي اللي كنت أنا كنت تختي يعني. واو.
فالله بيبعت لك ساينز أيام. تبنيته. بس ليش كنت أنا بدي أتبنى بنت؟ كنت أقول ما بدي إياها تطلع بالحياة وتحس ما عندها حدا. كنت أقول إن شاء الله نهار بيكون عندي بيتي، ولا حتى بفتح بيتي وأوضتها بدها تكون موجودة عندي بالبيت لهذه البنت. بس هذا اللي صار. مع الوقت طلع عنده حالة خاصة رضا، ما في يكون يكفي بالSOS لأنه حالة خاصة ما بحب كتير أحكي عنها، ما بتأهله أنه يضله موجود بالSOS. بده مركز خاص له. من بعد مس لبنان الSOS كتير كمان دعمتني وافتخرت فيي وانبسطوا فيي وعينوني سفيرة للSOS اللي هي إني بساعد كل الأطفال وبمثل أطفال لبنان. وأكيد من وراء الفيديو اللي أنا عملته صارت تجي كتير تبرعات للSOS من وراء الفيديو، من وراء مس لبنان كمان. الإكسبوجر اللي أخدته، عالم تواصل معنا من كل أنحاء العالم، وأهم الشركات من سبينس من مايك سبور كلهم يعملوا كولابوريشن ويطلعوا مساعدات لأطفال SOS. هلأ أنا فترة اللي بعيدة كمان شوي من بعد ما انتقلت على دبي، لأنه دايما بآمن بس بدك تساعد كمان بدك تساعد نفسك. صح. كما بدك تعطي أكتر بدك تكون أنت كمان واقف على إجريك أكتر. فبهالمرحلة اللي أنا انتقلت فيها من لبنان على دبي كمان كنت لحالي. أنا طالعة بالطيارة عم بقول أنا وين رايحة؟ ما بتعرف شو الشعور قد صعب. ولا تأقلمت وأكيد أخذت أحلى بيت وكله بيرفكت يعني. طبعا أحلى بيت أنت جارتي على فكرة. نحن جيران عارفة. هلأ هالسنة بس قبل كمان كنت غير محل. كله كان غريب علي. بس إن شاء الله أرجع كمان أعمل أكتيفيتيز يعني جديد للأسواس قريبا إن شاء الله. العالم بتحب تشوف إنه الأشخاص اللي ممكن يطلعوا من مؤسسة بتدعم الأطفال أو من ملجأ، إنه هن أشخاص ممكن يكونوا فاعلين بالمجتمع وهن أشخاص قوية وناجحين. تعرف شو بدنا؟ بس أنا بحكي عنهم كلهم. بدك حدا يآمن فيك. اليوم لو أنت بأحلى شغل وأنت شخص مثقف وقد كيف بتقدر تعطي أكتر؟ وقت شخص يجي يحط إيمانه فيك. وهذا الشيء كل صبي وكل بنت موجودين هونيك لازم حدا يآمن فيهم. هذا أنا اللي أنا بطلبه، لأنه ناقصهم بس الفرص، ناقصهم كلمة برافو وكلمة الدعم المعنوي. ناقصهم فرص. هي الحياة فرصة. مثل ما أنا وقت فت أنا على مس لبنان هي كانت فرصة، وما كنت أصلا متخيلة أبدا إني أوصل. أبدا كنت فاقد الأمل. كيف أنت سعيتي له؟ أنا قدمت بالصدفة، مش إنه كنت متوقع إنه أوصل. وحتى صار على فكرة معي شغلي أنا وجوا بمس لبنان بيعطوك 5 كروتي بوقتها، إنه لتعزم أصحابك لتعزم أهلك. ما بعرف مين من الأشخاص حكي مع حدا ودقولي قالوا لي ميرا في فلانة معك بمس لبنان مشتركة، بس ما سموا لي إياها يعني. قالت إنه سألوا ميرا إذا بتقدر تعطينا كروتي منها لأنه ما عندها أهل، ما حدا رح يجي يحضرها. لا أي. فأنا قلت مين أنا بوقتها بكيت يعني. أنا وجوا تأثرت إنه لا كيف يعني إنه أنا ما عندي أهل. قلت له أنا للصراحة بدي أطلب كروتي بعد زيادة لأنه أنا أصحابي والعالم بتحبني، بدي بعد كروتي إذا معكم أعطوني. بس بوقتها أثرت فيي. أكيد يعني كيف فيها تقول يعني العالم وتكون عم تجرح. بتمثل ملكة جمال. هلا كلنا بنحب نفرجي أحلى صورة عنا، بس جوا بالنهاية كل العالم عندنا bad side والgood side. مش كل شيء نحن بنشوفه على التيفي يعني كلنا ملائكة وكلنا مناح وكذا. لا، في أشخاص أبدا
ما بتمثل المسابقة ولا الشيء اللي عم تعمله، يمكن بس كرمال الشهرة، ولا في كتير منهم. انت فعلا بيوتي وذا بيربس، يعني you. عن جد هذا اللقب صابوه صح لما عطوك اياه، لانك بنت حلوه من جوا من برا. ثانك يو. فينا انا يعني اعطيت صوره مثلا عن حالي انه ميرا على طول سكسي، ميرا على طول بس مش بقصدي، بيكون مع الوقت بتصير تعرف انه في اشياء لازم فرجيها، في اشياء ما لازم فرجيها. وبعدني لليوم بغلط، وبعدني لليوم هداك نهار اكلي بهدله من بيي، يعني شو هذا الفستان، شو هذا، شو لابسه، شو عامله، يعني على طول بضلني عم بغلط عادي. ما في انسان اليوم بيكونوا كبار بالعمر وبتلاقيهم عندهم اخطاء حتى، يعني بس انت اللي هلا الصوره اللي عم تفرجيها صوره المرأة المثقفه، المرأة اللي عم تشتغل، المرأة اللي عم تركض ورا طموحها، ورا الحلم اللي بدها تعمله. شو المجال بمجال الاعلام او بمجال الاذاعه، شو بتحبي تعملي بالتمثيل؟ يعني هلا كان ظهور لإلك على طول مقابلات، بس هل انت حابه تعملي شيء مثل بروجرام او يعني اكيد بحب يكون عندي بروجرام، اكيد بحب يكون عندي بروجرام. شو نوعه اذا قلنا بروجرام؟ يعني شو بتكون، وين بتلاقي حالك انت مهضومه كمان يعني بس ماني حدا كوميديان يعني، الا على تيك توك وهيك كله لاني لحالي بس. هيك توك شو حلو، انترتينمنت، ميوزك، هيك بشوف يعني. اكيد مش شي سياسي وشي الانساني. في شغله انا بحبها، كانت تكون حلقه راس السنه، كانوا يعملوها على طول، كل العالم كانت تنطر لحتى أنا منه كنا نقعد لنحضرها. مش بس قصة المشاهدات، يعملوا قصة حقيقية من أشخاص مضيعة عائلتها، من مساعد LBC يمكن LBC، بس كانت كل العالم طريقتها يعني قصة كانت تكون صح. اللي كان مضيع أمه وراحوا يمكن على الفلبين مثلا، هالاشياء حلوة بحبها أنا. هاي عم بحكي إذا كانت إنسانية، بس كمان ما بحب كتير اللي بيزيدوها تعاطف وحزن ونكد بس كرمال بس يجيبوا مشاهدات، وهذا لأ. أو يلا كل يوم بدنا نروح على بيت ونعمل له رينوفيشن، هو كله بس دعاية كرمال انتيريور ديزاين وما بعرف مين. لا، هون ما بحبهم، بس قصة حقيقية هيك شي بحب. وأكيد انترتينمنت بالنهاية يعني. مثلا حديث البلد قد حلو، يا ليل يا عين. البروجرامات اللي بشوف حالي إنه معقول أنجح فيها. وضع بلبنان، أنت أين جيتي على دبي؟ من 2 سنين جيت أنا، يعني كنت أول 2019 أول ثورة يعني، بعد الانفجار. وما جيت يعني كنت مخططة إني أجي. أنا عندي صديقتي على فكرة ربيت أنا وياها من إحنا صغار، من لما كان عمرنا 1 سنة. هي هون ومع عائلتها يعني تجوزت وصار عندها بيبي. فكنت أنا زهقانة وأنا عايشة يعني لحالي بلبنان. قلت يلا تعال عندي وكذا. جيت لعندها قلت خليني أخذ كورس تي في بريزنتر وقتها ليفل 1 ليفل 2. فلقيت إنه شهر. قال لي يا ميرا يلا عملي الفيزا، يلا ميرا. قلت لها أنا ما بعيش برات لبنان، شيء لأنه غريب علي كيف بدي بلش، وخلص معودة يعني محل مرتاحة فيه بلبنان. قالت لي ما بتعرف شو بصير. من وقتها نزلت على لبنان، ضبيت أغراضي وطلعت. شو اللي حبيت هون؟ قانون، سلام، بتلاقي خلص حياتي منظمة. وأنا ما استصعبت هذه الحياة اللي هيك منظمة، لأني أنا بالبيت كنت عايشة بنظام يعني. الصبح لازم أقوم أعمل تختي، وقت للغدا، وقت للعشاء، يعني كنت عايشة بنظام يعني، فتأقلمت يعني. فعلا اللي بيجي على دبي بيشوف الفرق بقد ايه الحياة. منا هينة، في كومبيتيشن كتير بالناحية الشغل، بس قد ايه الحياة هي مريحة وقد ايه هي طبيعية. انه هي الحياة. نحن تعودنا بلبنان شوي على هيك العجقة وعلى قلة النظام للأسف يعني. يعني هذا البلد بلد للكل. صح.
ميرا أنا كتير انبسطت فيكي. وأنا كمان انبسطت يعني ومع أنك بكيتني شوي صغيرة أثرت فيي بس عن جد ليكي أنا ما كتير يعني ما كتير كنت بعرفك. نحن بالصدفة التقينا صح وطلعتي جارتي بالبناية اثنيناتنا بنحب الباتس فالتقينا على الباتس. بس من بعد ما تعرفت عليكي أنا كتير فخور فيكي كسيدة كبنت حلوة بنت مثقفة بنت عملت حالها بحالها. عن جد نفتخر فيكي. بدي أقولك أسألك عم بتتصلي فيهم للأس أو أس للولاد شو عم تعملي لهم شو بدك تقولي لهم هلأ يمكن يحضروكي يمكن يشوفوكي يقولوا هاي البنت نحن هي كانت مثلنا ونحن فينا نكون مثلها. بدي أقول لهم أول شغلة درسوا منيح وهي الشهادة هيدي أول مفتاح لينطلقوا بالحياة وهذا الشيء اللي خلاني أنا أنطلق هن شهاداتي. هاي أول مفتاح لتقدروا تغيروا حياتكم وأنتوا قوية وأنتوا حلوين وبس اسعوا ورا أحلامكم ما تخلوا شيء يوقفكم بس نحن بدنا إياكي ملكة جمال وبدنا إياكي سفيرة لبنان بالأمم المتحدة إن شاء الله. إن شاء الله تدعمني؟ بدعمك أكيد. إن شاء الله. ثانك يو حبيبتي ثانك يو شرفتيني. حكمت أنا كتير انبسطت وثانك يو على أنك دعيتني كون بهذا البروجرام هيك بنقول بروجرام البودكاست. بودكاست ثانك يو. يلا احضرونا لا بلا البوسة هذه عادي ما بيأثر. حضرونا ثانك يو.